Get ready with me. اليوم عندي عزومة وخلينا نجرب ال e.l.f. Halo Glow لأول مرة. يلا، جبت أنا رقم 2 Fair Light. كنت متوقعته يكون فاتح علي، بس طلع كلش حلو. باع الفرق، حتى الحمار اللي بوجهي خفاه، كلش light وحلو على الوجه. هيچ التغطية مالته على أكمل الوجه كلش حلوة. Dior Backstage. جميل، تغطيته كلش حلوة. نثبت ب Laura Mercier الإصدار الجديد مالتها، ونسوي bake بال loose powder مال Huda Beauty، ينطينا إضاءة تجنن. Contour من Kylie بالرقم 30 Cool. Blush Tarte بالدرجة Peaceful، يجنن. Highlighter SHEGLAM بالدرجة Moonbeam. فوق عيوني راح اخذ ال contour مال Kylie، بس هيجي اثبت. اليوم ال look كلش natural اريدها ان شاء الله. قلم بني رسمت هيجي خطين، واخذ اللون Fudge من هاي ال palette مال انستازيا وندمج. اكيد كحلتي المفضلة من Kiss، ومن نفس ال palette اخذ اللون All Star وهيجي تحت العين نوصلها لهنا. حطينا مسكرة Tarte، وتعالوا نجرب الرموش الجديدة من Ardell. جديد عليك يا عيون. تعالوا ال part 2 حتى نجرب حمرة One Size. Welcome to part 2. راح نستخدم هذا اللون من One Size، راح اكتب لكم اسمه بأول تعليق. هذا يجنن، يمشي بسرعة على الشفايف وكلش precise. شايفين جمال ال rich brown؟ احس بس اريد احط عليه gloss و that's it. بس شوفوا لي جمال اللون. واوا ويوا. حابة أجرب وياكم ال side اللي بيه ال gloss، بس ما أريد. بعش قد حلوة ال matte، cute. لا تنسون تشوفون part 3 حتى تشوفون شنو راح ألبس. حتى تشوف شلون راح يطلع boy. شلون آخذها؟ Thank you. شوفوا شلون راح يطلع boy. Yes please. بس مش تغزني تطلع قهر السنين. I love you. اي team انت؟ Team girl؟ حديد. Team boy.